في الجمدان ولا في الفكسان. وده بقى لمحبين البرجر، عايزين نعرف هل جاست سماش جامد ولا ايه الكلام. احنا بقى جبنا من عندهم البرجر الدبل ده يا عزيزي واللي ثمنه 150 جنيه، وجبنا اللودد فرايز اللي ثمنها 70 جنيه. هل السماش اجمد من البرجر العادي ولا ايه الكلام؟ يلا بينا بقى نشوف. وزي ما انت شايف يا عزيزي ده حجم سندوتش الدبل سلايسز اللي بيجي معاه شويه البطاطس الجمال دول. يلا بقى هوبا سكالوبا ناخد القطمه المتينه. السندوتش من جوه غرقان خس وجبنه وبصل وشريحتين بتوع السماش برجر طعمهم تحفه، هنديه بجداره 8 من 10 طلع في الجمدان. واللي عجبني كمان في البطاطس بتاعتهم ان هي عليها بهارات وبتبقى مشرشره كده وطعمها جامد مش زي بتاعه ماك مرهقه. اما بقى تاني حاجه عندهم في المنيو فهي الفرايز. قلنا نجرب الفرايز اللودد اللي هي بيبقى شكلها كده زي ما انت شايف غرقانه جبنه، ده غير كمان عليها مايونيز ومستردة وبيكلز وبصل، يعني بص تحفه كده فنيه. يلا بقى هوبا سكالوبا، كميه حجمها كبير والفراخ محطوط سلطات وبابا غنوج، يعني الجبنه والكمبل اللي محطوط في الجمدان، هنديه 7 من 10. وبعد ما جربنا يا اعزائي جاست سماش طلع في الجمدان ويستحق ان انت تجربه. كميه الاكل معقوله والسعر متوسط، عشان كده هنديه